بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في السلسلة ديال الدروس كتابعوا معنا. غادي ندوزو لا كوموند فيرش. هاد لا كوموند هادي هي اللي غادي نبداو نخدمو بها، وهي باش غادي نبداو نخدمو بزاف. لان الفيرت ماناجر ما كيعطيناش كاع لي بوسيبيليتي اللي نقدروا نخدموا بهم، كاع لي زوبسيون اللي غادي نقدر نخدم بهم بهاد لا كوموند هادي. ما غاديش يكونوا عندي في خدامين بالنسبه للفيرت ماناجر. اوكي، من غير لا خدمنا دوتر سيليسيون اللي هما غرافيك من غير الفيرت ماناجر. اوكي، حنا دابا مازال ما كنعرفوش هاد لي سوليسيون هادو، كنعرفو الفيرت ماناجر اللي انستالينا مع KVM هو فيرش. غادي نشوفو لا كوموند فيرش. هاد لا كوموند هادي الا قلت ليه هيلب ناخدو دومين. داكور، هادي هي كاع هاد اللي نقدر ندير بهاد لا كوموند هادي. داكور، لا كوموند اتاتش ديفايس، اتاتش ديسك، اتاتش انترفاس. هادو دوت فاسون هادو غادي نبداو اوتو ستارت. هذا اوتو ستارت غادي نشوفوها دابا نيت. بون، عندنا بزاف ديال لي بارامتر اللي نقدروا نخدموا بهم. داكور، انا غادي نقول ليه ليست. غادي نشوفوا اول كوموند عندنا اللي هي ليست غادي عندي جوج ديال لي ماشين، ثلاثه ديال لي ماشين، وحده اللي هي فيرمي، les autres sont démarrés. alors عندي اوبونتو، عندي 200 دابا بغيت نديماري انا هاد لا ماشين هادي ديالي. غادي نقدر نقول ليها نقدر نديماري بهاد الطريقه هادي، ولا غادي نقول ليه دوم انفو سونتويس 7. هذا باش نعرف. غادي نقول لكم علاش درت هاد لا كوموند هادي، باش نشوف لي زانفورماسيون سور هاد لا في ام هادي. داكور، نقول اوكي. قال هاد لا في ام هادي الاي دي ديالها مازال ما، لان الي با ديماري. ما عندناش انا اي دي. داكور، ملي غادي نديماريها، ملي غادي ندير لها ستارت، غادي تشوف بان هاد الاي دي ديالها غادي يكون عندنا انا اي دي اللي نقدر نجيريها منو. داكور، نري عندي لو نون ديال لا ماشين، لو اي دي ديال لا ماشين اللي هو هذا، تيب ديال لي بيرفيزور سي KVM. ليتا اي فيرمي، وعندها جوج ديال لي بروسيسور، والرام ديالها هي هادي. داكور، هنا عندنا ديماراج اوتوماتيك ديزايبل. علاش عندنا ديماراج اوتوماتيك ديزايبل؟ غادي نشوفو كيفاش غادي ديماراج اوتوماتيك سيدير كوا. سيدير ملي كيكون KVM، ملي كيكون الهوست ديالي طافي، ما كيديماريش. ملي كنشعلو لي ماشين ما كيديماريوش اوتوماتيكمون. داكور، كيديماريش اوتوماتيكمون. داكور، هذا كاين سيرتان ماشين انا منين رو ديماري KVM ما جي با بوزوان باش يديماريو كاع لي ماشين كاملهم، لان الطون باش يديماري KVM ويديماريو لي ماشين كاملهم سا بخون بوكو طون. داكشي علاش هذا ديسايبل. ولكن تقدر سيرتان سيرفيس تقدر دير ليه شاك KVM تقدر دير لها انايبل اوتوماتيكمون. اوكي، انا غادي نقول ليه غنوريك كيفاش كنجيري هاد لي في ام هادو. اول حاجه غادي نجيري هذا، غادي نقول ليه ستارت
هاد داكور. قالك ودي الدومين، هو راه كيهضر بالدومين هنايا. داكور، قالك الدومين سونتويس اي ديماغي. شتيه اي ديماغي، غادي نقول ليه ليست. داكور ال ال غيقول لي بأن راه لا ماشين ديالي الي ديماغي. داكور، وعندنا الاي دي ديالها هو هنا. الا بغيت نقول ليه سيسبوند اي دي 8 لاش يقول لي لا ماشين ميزون بوز. داكور، هنا ردو البال مزيان. غادي نقول ليه اي دي 8، نقول ليه ستارت اي دي 8. كيقول لي ايرور، ميقدرش يدير ليه ستارت. اوكي، غادي نقول ليه ستارت سونتويس 7.0. كيقول لي ايرور، هاد الدومين هذا اللي ديجا اكتيفي. داكور، الا درت ليه لاس ال غادي نتلاقاه توجور اون بوز. الا بغيت نردو اكتيف مغاديش ندير ليه غادي ندير ليه نجربو شيت داون باش نجربو هاد لا كوموند هادي. سي لا ميم شوز. ls توجور بوز. علاش درت لكم هكذا؟ لان باش نغي اكتيفي لا ماشين ديالي، نحيدها من ليطا ديال اون بوز وردها ديماري. سي نقول ليه ريزيم سونتويس 7.0. كيقول لك بان لا ماشين غي اكتيفي. غادي نقول ليه ليست الى ماشين عندي هيا ديمارت. داكور، غادي نعطيه لا كوموند ديال غنشوفو لوتو ستار، لان ضروري نشوفو لي كوموند ديال توت لي كوموند اللي نقدرو نخدمو بهم في لا جيستيون ديال لي غيست ديالنا. نقدر نعطيه لا كوموند اوتو ستار اوتو ستارت. غادي نديرها لوبونتو. داكور، لا ماشين اوبونتو نديرها اوتو ستار. نقول له اوكي. غادي نقول له هاد لوبونتو هذا ندير ليه الشت داون. شوفو هنا بأن راه بأن لا ماشين ايتان. اوكي، هنا كيعطينا بأن راه فيرمي. اوكي، هنا غادي نقول ليه غادي نخرج اكزيت. غادي نقول ليه سيستم ستيل ستارت ليفيرت سيرفيس.
اوكي خرج لو طون ديماري ليست ال هناك دا ليتا ديالو كانت فيرمي، وهنا ليتا ديالو هادي ليتا ديالو ولات ديماري. داكور هنا ديمارينا. غادي نشدو سنتوس، ندير شت داون سنتوس 7.0 il a arrêté. Vérifier. اجي هنا سكونيكتي نشوف il est éteint là. Voilà, il est fermé. غادي نجي هنا نفيريفي. اوكي دابا غادي نخرج اكزيت، غادي نعطيه ريستارت. شوف ليطا ديال سميتو ديال لوبونتو كانت فيرمي تيتا امريرو ديمارينا. خدم هنا اليتا. داكور غادي نشوفو واش غادي يخدم ولا لا. ولا هنا بالنسبه لينا غادي ندخل فيرش، غادي نقول ليه ليست اند. اوكي il est toujours fermé. داكور il est toujours éteint. علاش؟ لان هنا ما اكتيفيناش لوتوستار لو ديماراج افيك كافيم. ديماراج الديماغ افيك لي بيرفيزور اللي خدامين بيه حنايا. داكور السيرفيس ديال كافيم اون فوا يديماري في لاماشين لينكس، هاد لي ماشين هادو اوتوماتيكمون غادي يديماريو مع لو سيستيم. هذا هو سميتو. هذا بالنسبه لينا بالنسبه لهاد سونتويس. بالنسبه للوتوستار، بالنسبه لكوموندو توستار غادي نشوفو غادي نديرو ليه روبوت. روبوت ما غاديش يدير روبوت. داكور كاين سيرتان كوموند ما غاديش تخدم ليك. داكور غادي دير ليه ستار. غادي ديماي. دابا غادي دير ليه روبوت. داكور اونكور دو ديماج. سافو كوا سافو دير هاد سيرتان كوموند الا ما كانتش لا ماشين خدامه ما غاديش دير لك، ما غاديش دير روبوت. داكور بون غادي نشوفو كيفاش غادي نسوبريمي هنا دي ماشين. كيفاش غادي نسوبريمي هاد نختارو لا ماشين سونتويس كلون وغادي كلوني وغادي ديستروي. غادي نعطي هاد لاكوموند هادي، غادي نعطي هاد لا ماشين هادي، هاد الفي ام هادي ندير ليها ليها ايديت خويا. اوكي غادي نجي ليست ال. داكور اي فيرمي. داكور لا اوكي هنا عقلو على هاد سميتو هنايا. اجي فيرمي سميتو هنا سونتويس ديالي حيتا. داكور
إلا جيت خرجت مشيت cd سلاش tc هذه في كنت في var lib liberty image غادي نقول لها ls غادي تلقى بان عندي لا ماشين ديالي الي توجور لا ميم منين حيدتها مي لا ماشين ديالي الي توجور لا داكور اش كدير ديرها الي توجور لا الا بغيت نحيدها داكور كاينه تيري اوبسيون remove al تيري remove al storage إلا باقي عقل ولا كتجي كدير لها rm dash f وكتعطيه fr وكتعطيه لو شومان ديال لا ماشين وكيسوبريميها داكور. هذا بالنسبه ل ولا بغيت نسوبريمي لا ماشين بغيت تسوبريمي واحد لا ماشين من الهيبرفيزور عندي وهي خدامه هادي بغيت نسوبريمي انا لا ماشين ديالي وهي خدامه عندي غادي ندير undefine alors il me faut نخليهش غادي نقول ليه undefine غادي نقول ليه لا ماشين نعطيه نف كي لا دومين التي سوبريمي غادي نمشي لهنايا نقول اوكي ما سوبريماش. عرفتي علاش ما سوبريماش؟ انا غادي نقول لكم علاش. شوفوا واش غادي يوقع. غادي ندير لها شت داون اوبونتو 9 سا اوبونتو 9 اللي هنا غادي نقول لها ليست تيري ال غادي تلقى بان الى كاريمون سوبريمي لا فيم داكور. غادي نمشي في كاين هاد لا فيم هادي فين كنتحطها فار فيم سلاش فيم بوس باقي عاقل اوكي داكور. ولكن ها هي كاينه هنايا ولكن حيدات داكور. كاين لو ديسك دور ديالها كاين لا بارتيسيون ديالها هنايا ديسك ديالها كاين ولكن هي إلا باغي بلوف اسمنو داكور. هذا بالنسبه لا جيستيون ديال لي فيب. بالنسبه لا جيستيون ديال لي فيب غادي نشوفو في لا بارتي الثانيه غادي نشوفو كومون فا utiliser vert clone d'accord. وغادي نشوفو كيفاش غادي نوتيليزيو vert install وغادي نشوفو لا جيستيون ديال كومون فا كريي دي ديسك بلا لين دو كوموند كيفاش غادي نكريو لي فيشي بلين دو كوموند. يلا غادي ما غاديش نطول في هذا الفيديو هذا ونتلاقاو في الفيديو الاخر ان شاء الله.